سلام البنات، معكم هاجر من قناه هاجر داناس لايف. اليوم جيت لكم فيديو جديد فيه طريقه ديال وضع مكياج يومي. خليكم معايا. اول حاجه البنات كنستعمل هي كريم ايدغاطونط باش كنيدغاطي بها الوجه ديالي كامل. انا ديجا حطيتها و ابري لا كريم ايدغاطونط غنخليوها واحد شويه حتى تدخل في لابو، وغادي نخدمو برايمر. انا كنخدم هاد لا مارك ديال سيفورا. غادي نحط غير واحد شويه. البنات ضروري من البرايمر والكريم ايدغاطونط، سينو الفون دو طون ما كيجيش زوين. وكاينين البنات اللي تيتقشر ليهم الفون دو طون، من الاحسن ديروا لا كريم ايدغاطونط. ولا ما عندكمش برايمر تقدروا تستعملوا غير لا كريم ايدغاطونط، مي احسن يكونوا عندكم بجوج. كنخدموا بحال هكا بحال هكا. اول حاجه البنات غادي نخدمها هي الحواجب ديالي. انا هذه اول حاجه تنخدمها في المكياج. كنخدم انايا بهاد لا مارك ديال بينيفيت، هاد لو جيل رقم 4. فريمون البنات سهل في الاستعمال وكيبقى مده طويله في الحجب. كيف ما كتشوفوا البنات انا كنحاول ما نهزش بزاف من لو جيل، باسكو انا ديجا دايره ميكرو بليدين. نحاول قدام نرسم واحد الشعيرات. كيف ما كتشوفوا البنات راه ساهل هاد لو جيل في الخدمه ديالو. ابخي البنات غادي ندير دابا هاد الهايلايت ديال ريفولوشن. انا ديما تنديروا البنات تحت الفون دو طون. الا كنت غادا خارجه في سواغي ولا شي حاجه كنديروا تحت الفون دو طون، الا عندنا شي مناسبه ولا. مي انا ديجا هذا تيعجبني بزاف، كيعطي واحد ليكلا للوجه زوين. ما تخافوش البنات، واخا غادي يبان لكم فيه دي باييت، مي راه منين كنديروا الفون دو طون فوق منه ما تيبقى والو. دابا البنات قبل ما نخدم الفون دو طون غناخذ هاد لا باليت هادي ديال اناستازيا، وغادي ناخذ هاد البونج، غادي ناخذ هاد لا كولور اورانج وغندير بها هاد لا بارتي هادي. فيك انا كندير الليزر ما كنقدرش نحيد اشاك فوا الدوفي، دوكو كندرقو بعض المرات. هاد لا كولور كتساعد هادوك البلايص اللي كيكونوا عندنا زرقين، ملي كنديرو هاد البرود هاد لورانج وكنديرو فوق منه الفون دو طون والكونسيلر ما تيبقاش يبان لينا تحت العينين
كتبقاش تبان لنا دوك الخطوط والبلايص زرقين وبلايص بيضين البنات. دابا البنات غادي نخدم لو طون ديالي. انا نورمالمون كنخدم بهذا ديال سيفورا، كيف كتشوفوا راه اصلا انا واخداه في السولد. غادي ناخذ واحد الكميه بحال هكا، وغادي ناخذ البونش ديالي وغندير هاد لي بارتي هادو هكا. وغادي نرجع البنات ناخذ لا باليت، وغادي ناخذ هاد لو مارون وغنخلطو مع الاورانج وغندير هكا. انا البنات عزيز عليا نبرز هاد المنطقه هادي. دابا البنات غادي ندمج الفون دو طون. ما تخلعوش البنات من هاد لي كولور اللي كيبانوا في الوجه ديالي، حتى حاجه ما غادا تبقى تبان. فريمون البنات هاد الفون دو طون زوين بزاف، خديتو با مال دو فوا. هذا دابا عندي سي التروازيام، واخا هذا يلا خرج غير دابا غيكون شي عام باش خرج، وباش انا بعدا باش عرفتو شي عام دابا. فريمون البنات زوين بزاف كيضرق. غادي نحاول ما نقصش هذيك لا فورم اللي انا درت. دابا البنات غادي ناخذ هذا الكونسيلر ديال لوريال النمره 327 البنات. غادي ناخذو وغنديرو بهذه الطريقه هذه.
فوق مناطق اللي كنبغيوهم يبقاو مضويين. ناخد هاد لابارتي وغادي ندير هكا. وغادي ناخد ليبونج وغادي نبدا ندمج البنات. غنعاود نرجع ناخد واحد شويه وغادي نحطو على هاد المنطقه ديال البوبيير. وغادي نخدمها بشويه بلا ما نقيس الرسمه ديال الحاجب تاني. ابخي البنات غادي ناخد لابغوس اللي حطيت بها الكونتورينغ وغادي نبدا نقاد الكونتورينغ ديالي بهذا الشكل هذا. البنات لا بلوبار ديالكم كيقولوا لي علاش اللي كيشوفوني كندير مكياج كيقولوا لي علاش كديري التحديد هكا، علاش نورمالمون باش تبرزي لي جو ديالك خصك ديري التحديد اللي كيطلع لي جو. انا ما تيعجبنيش البنات الوجه يبان غليظ، تيعجبني يبان رقيق. ابخي كل مره واشنو كيعجبني. واحد الوقيته كان كيعجبني الوجه يبان غليظ، دابا ولا كيعجبني الوجه يبان طويل يبان رقيق، كيجيني احسن. دابا البنات غادي نرجع لهذيك البونج اللي خدمت بها الفون دو طون والكونسيلر وغادي نحاول ما نخليش هاد الخط هكا بين الفون دو طون والكونتورينغ.
دابا البنات غادي ندير واحد شويه ديال الكونتورينغ للنيفي. غادي نخدم بنفس لا كولور اللي خدمت بها قبل، وغادي نجي وغادي نحطو بهذا الشكل هذا. انا هذه هي الطريقه اللي كنحط بها البنات الكونتورينغ ديال النيف. جو تروف سي فاسيل. ابخي البنات اللي عندكم شي ترقيقات تقدروا تخدموا بها، غير انا جي لابيتود نخدم بهذه. كيعجبني البنات ندير هاد الطريقه هذه. غادي نمسح شويه هذيك لابوز اللي خدمت بها باش ما تبقاش هازه ليا بزاف، وغادي نجي وغادي ندمج بحال هكا. ونمسح او ميم طون. وغادي نجي دابا وغنرجع للبونج باش خدمت قبيله، وغادي نجي وغادي ندير هكا. نحاول ماشي نمسحو، نخليه تيبان واحد شويه. بهاد الطريقه البنات غير بشويه حتى غادي يولي كيف بغينا. ابخي البنات غادي نجي دابا وغادي نخدم فوق عينيا. غادي نخدم بهاد لا باليت ديال ريفولوسيون البنات، زوينه فريمون، انا تنخدم بها دوبي لونطون. فيها لي كولور زوينين وكيت استومباو دغيا. باردون. غادي نجي وغادي ناخذ هاد لا كولور، نشوفوا اش من كولور غادي نخدموا بها. غنخدم بعدا هاد البوبيير كامل، غنخدموا بهاد لا كولور بيضاء، هذا البيج كولور دو بو. وغادي ندير بحال هكا بيدي ضروري يا البنات. ابخي البنات انا ما غاديش ندير، ما غنخدمش فوق عينيا، غنخليها حتى الفيديو الجاي، وغادي نوريكم كيفاش كنخدم الاي شادو. الا عجبكم طبيعه الحال تشوفوا لي فيديو ديالي، خليو لي دي كومونتير البنات شنو بغيتو تشوفوا، بحال ميكاب ولا شي حاجه بغيتو تشوفوها عندي في لاشين، خليو لي دي ميساج دي كومونتير بلوتو. ودابا غادي ناخذ هاد لا كولور هادي وغادي نخدم بها فوق عينيا. غنحاول نخدمها فوق عينيا كامله وما تبانش انني خادمه شي رسمه، ما نديرش رسمه للعين. بحال هكا البنات. تقدروا البنات غير بكولور وحده ترسموا بها العين، وزيد با اوبليجي ديروا بزاف ديال لي كولور كيف ما كتشوفوا. دابا البنات غادي ناخذ هاد لاغوص وغادي ندير هكا، وغادي ناخذ هذا ديال ريفولوسيون غادي نحاول نحطو على هاد لابارتي هادي.
غنحطوها على لي زون اللي انا عندي كيتيد مولينا دغيا. ولي زون اللي بغيناهم يبرزوا اكثر. صافي البنات، غادي نخليه واحد شويه. ودابا غادي نخدم الرسمات ديال الليفغ ديالي. غادي ناخذ هذا القلم ديال نيكس وغادي نجيو بهذه الطريقه. كيف ما كتشوفوا البنات انا رسمت الطريقه ديال اللي كنرسم بها الفم ديالي. انا متعجبنيش نوصلو حتى لهنا باش ما يبانش كبير بزاف. دابا غادي نرجع البنات غادي نقاد البنات. والبنات اللي كيشوفوا ان الحجبان ديالهم كيبانوا ليهم كحلين بزاف، انا كندير هاد الطريقه البنات الا عجباتكم. كنحاول نجي لهنا وندير هكا. غادي نخليها واحد شويه البنات. ودابا البنات غادي ناخذ هذا ديال تيراكوتا وغادي نخدم به الوجه ديالي بهذه الطريقه. البنات هذا زوين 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 بزاف. كنصحكم بها البنات، زوين فيه واحد الريحه زوينه بحال ريحه البيبي. دابا البنات غنرجع نمسح الحاجب ديالي. بهذه الطريقه نحاول ما نخلي فيه والو. كيتنقص واحد شويه هنايا ما كيبقاش يبان كحل بزاف. ابخي البنات دابا غادي ندير الروج على ليفر. انا غادي نوريكم الروج على ليفر باش غادي نخدم. ما غنخدمش غير بواحد، غنحاول انني ندير جوج. غناخذ هذا نمره 8 ديال كيكو البنات. هاد لا كولور البنات زوينه بزاف.
وغادي نجي وغادي ندير فوق منها هاد لا كولور بيج نمره 1 البنات. وغادي نبدل شويه لا فورم ديال الفم ديالي بهذه الطريقه. ودابا غادي ناخذ هاد الماسكارا البنات، انا كتعجبني بزاف هذه ديال ايسونس. فريمون كي كتشوفوا راه كتهز الشفار بواحد الطريقه خياليه. ما عرفتش علاش البنات ملي كنكونوا كنصيبوش نديرو الريسيل كنديروها. انا كنحاول ما نديرهاش بطبيعه الحال البنات. هاد لابارتي هادي ديما البنات خدموا الشفر وخليوه وسيروا الشفر الاخر ورجعوا عاوتاني للشفر الاول. دابا البنات غادي ناخذ هاد الهايلايتر هذا زوين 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 البنات بزاف. انا البنات كنخدمو بايديا تيعجبني نخدمو بايدي. كما كتشوفوا البنات شوفوا الهايلايتر كي داير، رغم انني راه كنخدمو غير بايديا كيعطي واحد اللون زوين. بقى غادي ناخذ واحد البانسو وغادي ندير واحد شويه هنا غير شويه غادي ندير هكا. ودابا البنات غادي نخدم واحد شويه ديال الايلاينر. انا ديما تنخدمو ابخي الماسكارا.
فوالا البنات، هذا هو لو لوك فينال ديال اليوم. بيان سور الا عجبكم المكياج ما تنساوش تخليو ليا دي كومونتير وما تبخلوش عليا بلي جيم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. على بروشين، غرو بيزو لي في